السلام عليكم الاخوان الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كلكم بصحة جيده. الفيديو ديال اليوم غادي نهضر فيه على الحالة الصحية ديال لبنى. الحالة الصحية ديال لبنى خوتي راها مدهوره، راه السيدة راه مريضه ومريضه بزاف، ولكن شكون اللي غادي يحس بها؟ شكون اللي غادي يحس بالمعاناة ديالها؟ واش هاد الزروالي ما عنده ما يدار غير لبنى؟ انا بغيت غير نعرف هاد الزروالي شنو بغى هاد السيده، راه سيري يقتل فيها، سيري يدمر فيها. سيده نفيسة كتعيش واحد المعاناة صعيبة بزاف اللي ما تبغيهاش العدوك، وما دارت لكم والو. بغيت نعرف انا هاد السيدة شنو دارت وتزوجت على سنة الله ورسوله، ما خداتش الراجل لمرتو، راه كان مطلق، وهي راه بغات تجمع هذيك العائلة لان كانت العائلة مشتتة، بغات تجمع هذيك الوليدات، وكانت هي الزوجة الثانية ولكن راه كان مطلق، راه ماشي خداتو على مراتو. النقطة الاولى هذه اللي غادي نوضح. النقطة الثانية ان السيدة يعني كاي زوجه مسكينه بغات تولد وليداتها، ما عقلت لا على وحم ولا على حباله ولا على حتى حاجة، حتى الولادة جاتها في وقت يعني قبل الاوان، ولدت على 7 اشهر ولدت البنية. دابا مسكينه هي باقه في المستشفى، مازال مسكينه ما كاملاش في النمو. امها لبنى اللي هي حالتها صعيبة لان كتعاني، كتشوف البنية اللي شعال وهي كتمنى انها زعما تكون عندها شي بنيه، ودابا مسكينه من رزق الله بهاد البنية بغات تحس غير بداك الجو ديال النفاس، تحس باللي عندها حتى هي واحد الرضيعة، يعني وما خلوش ليها حتى الوقت انها تمشي للمستشفى ترضع بنتها. هاد الزروالي اللي كيهبش وكيقلب على اشنو بغى عندها، حشومه عليك الزروالي خويا، والله العظيم الا حشومه عليك. بينتينا ديك الصورة الزوينة غير في اخر فيديو نزلتيه ان هذيك بشرى ام الايتام، اي يا سيدي وقفتي معاها الله يجازيك بالخير، وحتى المحسنين وقفوا معاها، جمعوا ليها الفلوس اللي حتى خرجت سداري بكريشه ولبنى من البيت الرهن. ولاش خدام دابا كتصور في ديك، اجي تشوف الوسخ والخنز اللي خلات لبنى، ما بان لينا حتى وسخ اخويا، غير انت كتقول له وسخ، ماشي وسخ ما كاين، ما بان لينا الحيط، يعني هذاك الحيط راه غير ديال السداري، هذاك دابا هذاك الحيط راه خصو الصباغه، راه ما يمكنش هي ردت رحيلها الارض نقية، الارض راها ما خلات فيها لا وسخ لا والو، يعني حتى كلشي يعني نظفوا جفوا، خرها نفيسة مسكينه نقات الدار. والحيط هذاك الحيط هذاك راه كان فيه السداري وكيبقى la trace ديال السداري، وهي déjà دايرين ديك الصباغه ديال هذا العنبره، قيله العنبره ولا ما عرفتش، الصباغه ديال الخيال، هذيك صباغه الخيال ما كتغسلش، هذيك كي خاصها تصبغ عاوتاني، خاصها تعاود في الصباغه، يعني راها ماشي وسخ هذاك. لا انا غادي غير نشير للمتتبعين اللي كتقولي ما جيت تشوفوا الوسخ اللي خلات لبنى، هذاك ماشي وسخ، هذيك الصباغه ديال الخيال ما كتغسلش بال thé de javel، الصباغه ديال الخيال كيبقى هي اصلا كتخلي واحد la trace، ملي كنا دابا كنجرو السداري كيبقى ديك la trace ورا السداري، ماشي وسخ. وانت اجي بغيت تفضحها قدام المتتبعين ديالك تشوفوا راها لبنى راها مسخه راها معفونه، ولا بزاف والله الا بزاف كثرتي. دابا انت كدير انت مع الجمعيات ومع المحسنين كدير واحد الخير من جهة، ولكن هذاك الخير راه كتهرسو من جهة اخرى. الكوزينة دخلتي لا جيت تشوفها خلات المرقه فوق ال potager، ال potager خلاتو كيشعل، ما كاين حتى لو كان خلات ال potager موسخ كون صورتي البوطه، البوطه خلاتها نقية، على انت غدوزك البوطه انا ما تصورهاش. لو كان خلات نيت كما قلتي الوسخ والخنز والعفن كون صورتي لينا البوطه، البوطه خلاتها نقية ما فيها حتى شي قطرة ديال الوسخ والو. ال potager المريقه غير زويف دوز عليه بشرى مولات الدار دوز عليها وتنقى. والحيط اللي كنت خدام كتصور اجي تشوفوا الحيط وهذا ما كاين حتى شي وسخ، هذاك وسخ ماشي وسخ، هذاك راه انسان ما كنعرف انا ملي كيخرج رحيل كيدخل رحيل اخر جديد، اللي كنعرف انا هذاك اللي غيدخل يسكن جديد راه خصو يحيد الريحة ديال اللي كان ساكن قبل منه، يعاود صبيغه. هي قبطات الفلوس، راه قبطات الفلوس وعطاوها المحسنين الفلوس، صافي تعاود صبيغه تصبغ الدار وصافي، وشي باس ما كاين. دابا الناس عطاوها الفلوس عاونوها ماديا بزاف ماشي شوية، وهي دابا بشرى عاونوها الناس بالفلوس ورجعت دويرتها ديال الرهن، ورجعت دخلت لدويرتها وجمعت وليداتها، وخرجتها كطعن في لبنى بغيت تقتلها على بنيتها. اذا انت بغيتي تم حتى هذيك البنية اللي باقا دابا، اللي باقا مسكينه، باقا غير باقا ما كاملاش في النمو. اللي باقا غا في المستشفى، باقا ديرينا غا في الله اعلم واش. المهم التنفس عندها اصطناعي، والرضاعه ما كترضعش الثدي ديال امها مباشره، راه حتى كتحلب امها الثدي وكيعطيوه للبنيته. ودابا حتى كطعن في لبنى، يعني بغيتي حتى تيتم هذيك البنية اللي باقا مسكينه ما بين الحياه، هي البنيته كلها باقا ما بين الحياة والموت. ودابا لبنى لا ما فراسكش السي زروالي، لبنى كتعاني ومتدهوره وعندها اكتئاب، وهذيك الحفلة اللي دارت هذه راه ما عارفينش المتتبعين وما شاروش ليها، وانا غادي نقولها يعني في هذا الفيديو هذا. هذيك الحفلة اللي دارت لبنى اللي كانت في المستشفى فعلا كانت حفلة، هذيك راه جمعية ديال الامهات اللي كيجيهم اكتئاب ما بعد الولادة مباشرة. هذه ما ذكرتهاش لبنى وما بغاش تقول هادشي، انا عرفته غير في الخاص. لبنى عندها اكتئاب اللي كيجي النساء بعد ما تيولدوا مباشرة، تصابت به مسكينه بسبب المشاكل اللي مرت بها طيلة الفترة ديال الحمل ديالها. وهذيك الحفلة دارتها هاد الجمعية وجمعت كاع الامهات اللي كيعانيو من هاد الاكتئاب، نفيسات. ماشي كلشي حد دابا خرجوا الناس في فيديو تيقول لك وبانونا غير الفرامليه، سمعنا غير صوت ديال الفرامليه والحلوه من هنا، وما بانوش لينا الامهات. كاينين يلاه كاينه غير لبنى وشي هذوك غير stagiaireات، لا راه كاينين الامهات ولكن قلال، لان هذا الاكتئاب ما كيجيش الامهات كاملين، ماشي كل نفيسة عاد ولدات كيجيها اكتئاب، لا قليل. ولبنى مسكينه جاها هاد المرض هذا، جاها الاكتئاب ديال ما بعد الولادة مباشرة. داكشي علاش حضرت لهاد الحفل، لان كاين طبيب وقف على الرعاية ديال هاد الامهات باش يرجعوا للحياة ديالهم الطبيعية ويحضنوا وليداتهم، لان هاد الاكتئاب هذا كيخلي الام كتبعد من الرضيع ديالها، ما كتبقاش عندها رغبة انها ترضعو، يعني بحال كتنفرو. ولكن الطبيب كيبقى يعني كيبقى معاهم حتى كيرجعهم للحالة الطبيعية والحالة النفسية العادية ديالهم باش يعاودوا يحضنوا وليداتهم ويرضعوهم ويخرجوا من هاد الحالة ديال الاكتئاب. ولكن شكون اللي فهمها وشكون اللي غيوقف مع لبنى؟ لبنى قاسات ولبنى عانات ولبنى تمحنات ولبنى وبزاف وما دارت حتى شي حاجة، لان لبنى فاش تزوجات بالسداري بكريشه راه بغات توقف مع هاد العائلة، راه ضحات هي براسها. اشنو ربحات كاع من هاد الزواج ديالها؟ والو، غير المرض. اشنو دات؟ غير المرض، غا من الهادي لهادي. ها هي مسكينه، ها من المعاناة ديال الزوج ديالها من يرجع مرته الاولى، وعاوتاني ها هو تفرق معاها، عاوتاني البنيتات ومشاكلهم والشغال ديال الدار راه ما ساهلينش. البنيات فاطمة الزهراء راه كتقرا، خاصها تجي تلقى الغدا في الوقت. يسرى حتى هي عندها حتى هي راه كتدرس والله ما عرفت شنو كتعمل، كدير الحلاقة يمكن، ولكن المهم الشغل كلشي على لبنى، هي اللي كدير الشغل كامل. ولكن المتتبعين وهادو اصحاب القنوات ديال النقد واللي كيطعنوا في لبنى راه كتديو غير الاثم وكديو غير الذنوب. باركه ما تجمعوا في الذنوب على ظهر لبنى، باركه غير اللي فيها يكفيها. طلبوا ليها انها تشافى وتعافى، طلبوا ليها ان بنيتها تبقى عايشه ليها، لان راه باقا في المستشفى، راه باقا حتى هي البنيته كلها ما بين الحياة والموت. راعيو شوية. وهذا الزروالي الله يهديه.